Direction الكعبة المكرمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ناس الخير، يا ناس الخير، يا اليوم الشابين. يا شابين وكاع. اليوم راني مع ماليكوس comme toujours وراح نوري لكم الكعبة المكرمة. لازم نفهموهم بلي حنا العمرة تاعنا كملناها. كملناها. تسمى دوكا رانا داخلين على جالكم باش نوري لكم مناسك العمرة خطوة بخطوة. ان شاء الله. واجدين؟ واجدين، يلا. يلا. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. كي تلحقوا كيما هاد الخطوط خضوره وهنا كاين الحجر الاسود، هنا تحييو ومنا اللي يبدا الطواف تاعكم. تطوفوا 7 خطرات على الكعبة. مور ما تكملوا الطواف تاعكم 7 خطرات تجوا لمقام سيدنا ابراهيم لهنايا وديروا 2 ركعات. خوتي باش تفهموا باش توشيت الكعبة دوكا تنشفت. مور ما تكملوا 2 ركعات تاعكم روحوا تشربوا ماء زمزم. بسم الله. تتجهوا directement للصفا باش من بعد تروحوا للمروه. حنا رجال كي نلحقوا تحت هذا الخط الاخضر لازم نبداو نهرولوا، من بعد نستناو النساء يلحقونا. دوكا لحقنا للصفا لهنايا، جينا مالنا لحقنا هنا، هنا تجي دير الدعاء تاعك الصفا وتعاود تروح تافونسي. دوكا لحقنا للصفا لهنايا، جينا مالنا لحقنا هنا، هنا تجي دير الدعاء تاعك الصفا وتعاود تروح تافونسي. خوتي دوكا حيأذن العشاء، حبسنا باش نصلوا، نسا مورانا وحنا رجال لهنا كما راكم تشوفوا. حبيبي من السعودية. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down. الدنيا ولات هي توري لي طريق. شو اسمه تضحك عليا؟ والله ما على باليش كاع ورانا رايحين باش تفهموا شكيت هاد الطريق ما تكزيستيش كاع، parce que حنا l'hôtel تاعنا جاي منا، حنا رايحين منا. سمع عندك صحاباتك هنا؟ Oui avec j'ai plein de copines باكستانيه عندي، هنديه، c'est pour ça تعرفي طريق. لبنانيات عندي partout partout. وشحال عندك كنتي تسكني هنا؟ استنى هنا في مكة. استنى في مكة. استني تقولي لي اي نروحوا l'hôtel ونجي. Going for hotels. تشدي لي. لا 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 عاودي عاودي لي عاودي لي عاودي. عاودي لي دوكا هادي. دوكا كي درنا العمرة دوكا قعدت لي حاجة واحدة، نزوجك ونتهنى منك. ايه كان يقول لك راه يحسب با. ايه.